سلام كمي تمشيو فنوادي دولي انترناشنال مكتال صنعكم كرات تملكتنا ليديا ماركوس مسرت قبرك زابير بحبار بمخان ساعة استدالو زيناتات مسيتنا وقتكم كنقرب تدالينا لنا مكتالكم عديمنا هم تلمود بتغفل لما يزينانا خنجمر اب تግራይ معرين مزياناون عبيت نخرغاغص فتحاو سرعات قمر بجتن محدرات طاما هافتن مزرغح خمزدلي تحبيرو كوميشن بلان تግራይ ካብ 2018 ክሳብ 2020 ዓመተ ምህረት ዘገልግል ሓድሽ ወዳድባ ቀመር በጀት ኣብ መዳይ ምሕደራነ ጣማን በጀት ዝጥምት መድረኽ ዘተሳሊጠሎ ንጸብጻብ ሰፋባይ ዓለም ባርያ ጋበር نتي بكلل بركي أبزوادو بتقرأي كتمامات استسالة مدرغ زت زخفتا كوميشنر كوميشن بلان تقرأي دكتور هنسات تخليم كاب كلتشحن 10 شمونتن كساب كلتشحن 20 نامة مرات كتكبر تحسيبو أبزلك أمر بجت صفوف مردات حزنا كنسرحن نسينا معواد ما بزقبات ردادينا نكنوات انت حسيبي يزكايد زول ليلن أو كلتا قداياتنا تفرد كرنا هنزرارو وانا نولالنا بدلاين نتاون بتعمل وسانيتيا ناي بجت قمر لملكت حد عوي وانا تفرد كرنا نريو لما انت نسيو مسؤول اساسي رحات خلق يتدرب بروجرام ونلنا نسو بدن ببونه بمرارحه العارفلو كمرح لبقوا قداي سللخونه كبحزيو بتل رخونا يقاطامي لتمرارحه كله خن انتاي نقبل كم لنا مبرهي بنا خنكد سللنا اينات وانا مدرخ نايلو معنتي ناي قمري ابتي مدرخ اب مداي تمحاش اب زوص مسرحه ودادبا قمر بجتنا سرعه محدرا هفتن زطمتو سنداوي صحفات نميت قريبهم بعمقت استزتل لمن تخون نتوم زغربو حطوتاتن ريتوتاتن زطمت مبرهي زهابام دكتور هنسات تخليم اتحدش مسرح كما بقسي تتقيمنام اب كيدين زقاطمو عنقفاتات ون بالزب ان فتحنا كنسرحنا كبلا ارغاغيصن افتحلف كاب عامل أولاد انتاي قيرنا كفت قدمينا ورناي قمر السرارح انتاي قيرنا لبل حتى طلع الميرو افتو ساينس لغيرنا يو نجر يلن عالم لخاو كايدا ايو تختلكا ساينس تختلكا يو بسمو يتصريح لله فتن الشل كتماتات بفولي بقمر عين رئين ان لنا تخكلكم يهم جن بفولي او كتما الأولاد ناي هاجر سلام كتما مس دوقعة بين وردا على أبزوريا كاو دوقعة بين لسرح لمس حكمنا لمس لأبنتي اللي خزي أو كل أنت مساسل تبوتاتي لله لسرح لمس لتمرت لمس الحكمنا لمس لخالقنا من قصة قلقالات لمس سب بتعمل متنا كامل الله وزي يفت بجت لفترة عنده كامل الله قلصي بالتخيلنا مثلا زي ملكيتنا التوسن نجارات كنا كاتت فتنا لنا من الوقت دقيمنا خنري لنا نجرت هالي كما أسايمنت خنوس بينا مالتي بالتخيلنا مثلا زي وسيدنا كان رئة هنا حزون لقود لنا نجرت هالي مالتيو بزح خمس ترفنا نفلت هنا حزون بسرو أنت مرداتها بوتنشال هذا تزارب تلها حزل اللي خلنا يكون مرداتها نيتجراي بوتنشال كم لير خايف اللي تبقى أورو مالتيو أفتح الله نقول ناقل ببجيزيو لما حشنا يوم نخد نجارات علو زراربنا يوم تساتفتي تمدرخ دمام اتيت محاش زوات مسرح قمر بجت وسن متعراي زر ليو كان تخنم كم مسرح جنا نتجراي كساجرا زغل مسرح يلهم تقمر فورمولا انديو او تعميطم زلو معقنታት بتعم ساينتيفيك يوم انا درسيلهم اليوم ساتهم كساغرنا يقول يوم تاز غدغما زدلي نتا قمر تدغف مرداتا خبايتا مكاب ግን تخكلኛ መረዳእታ ኾነ له ምክንያቱ ብየውን ካብም ጽኻየ መረዳእታ ባህል ይውን ጽሐ ጽባሕ ብኻባይታ ዝመጽእ ኾነ ጭቡጥ ኾነ له ምስ ናይ ባይታ መራርሓ ምስ ታሕተዋይ መራርሓ ምስ ማእኸላይ መራርሓ ዘሎ ባይታ ክና ብኽእል له ባይታ زيتن بالتلنا تي هفتي محدرة ولا تخزي قمر ليفل تقربت له كافت الحلف حلف عمتات ناي خزي في اللي بالولا مركعو عدلاي لخنا حرة السون تي كسر حل زخ العكال ونابزي تجانيو تمايتو لو حدا وسانيك وصحل مقارو بطعمي صبق تصفى للوقي للوسد تصهرنا سلطنا طعمي صبقيو نتزنارنا تمكر يخون نت حزز تأتات زل حدش ناي قمر بجت
مسرح بايتا زهوي زبل امنتلني كابتي مدرخ دمام أبايتا وريدان مسرح زغلنا عقم تمكرون رخيبنا عينا زبالوتم تساتفتين استرخب بجتنا هفتن أب معلو بمعال معورين ميزانا ونعبيتن لوطن ممزقاب بعتوب كم سرح دمام الرقاقيتم أبتي مدرخ كاب كلن ورداتاتن ممحدار كتماتاتن تقرايز متو أم حدرتي كنتيباتات أف قبايتاتن كالوت حلف تابعت عيون تساتفت خوينهم يم ሕብረተሰብ ግዝኡን ገንዘቡን ቆጢቡ ዝደልዮ ሸቐጥ ኣብ ሓደ ማእኸል ንኽረክብ ነጋዶ ብማሕበር ተወዲቦም ዝተፈላለዩ ማእኸላት ዕዳጋ ክሃንፁ ይግባእ ክብሉ ምክትል ከንቲባ ከተማ መቐለ ኣይተ ኤልያስ ካሕሳይ ገሊጾም። ኣይተ ኤልያስ ካሕሳይ ንዝገለጹ ኣብ 57,000 ካሬ ሜትር ዝዓረፈ ብልዕሊ 300 ሚልዮን ብር ዝተሃነፀ ዘመናዊ ማእኸል ዕዳጋ ምግቢ ተንከፍ ኣብ ክፍለ ከተማ ዓዲ ሓቂ ፍሉይ ቦታ ሰራዋት ኣብ ዝተመረቐሉ እዋን ተረኺቦም ኣብ ዘመሓላለፍዎ መልእኽቲ እዩ ልዋም ገብረ ተኸታቲላቶ ከም ዝስዕብ ድማ ክተቕርቦ እያ። كيد هنساتو 2011 عام تمرت الجمرة أب 57,000 كاري مريت زعرفن ما خيل زمنا وعداقا مقب تنكف بلعلي 300 مليون بر وتسايد هانيزو نيقل قالوت كيف تخوين له أب تسنس رعت من رأس ترخبو مكتل كنتيوا كتما مغله آيت إلياس كحسي حبرة السبب استمال أقل قالوت أب حدا ما أخل نكركب توديبهم كم زبالة ما أخل عداقا مهناسخم زن عادي كبلو قاليسهم توديبنا حزبنا أو حدا خاو خوينو عداقا كنسرح لنا لهم قدمي لكم جميلكم ودحرزنا انتت كينات تقراي زقات اما وناطناخيكم قصيلكم كم زيلكم مسرحكم بشمين بشم هزن من محدارن كتما مغلا 391 حدا نقادو مغو تنكف عوي كبري علنا اوزي حدرا كلا زتقل قدوانت كاريوان رقم غزا 56 شحت تخون تخليا تاب قدوان زنرت واغا لوزي اتم تشكم ماغن مسانات باسو يخم يكرتا كل يدلس تناسن اي غزا كراي انيسكم يخم هزوكم عداغا كتراغعلكم زل ناين محدار كتوا مقل قواميو اتنقل قالوت كيف تخوين زلو ما اخل عداغا مغب تنكف استفلالي عدر سلاح زفتر يزبلو ايتا الياس خلوت ناب تكبار زي اتو محبر دما ابز حصر اوان ناب تكبار أتون إذن دحرد تجبراو زي خوينجن من محدار كتمع مقالة تجبراو سجوم تكمزو السدن أبريهم. نكفل كتمع عد حق إسرح زي ولا من أسي ناي باركينج إسرح تاتلو سجوم هذا كان استيو زي كاوتات خوينن قرصات كقرواش هاي كيف الحازة لا تشنتيتن خالوتن سرح عد الدماء بخزيو بمرة رح نكفل كتمع عد حق مستتابع مستكفل كتمع خوين سرح عد الفترة نفل لا دماء سوات قدات كينات بخبرة سنواتو جانا حروينات من خالوت قاعد زوجحن دكانسيون تمزاولتون وجناتنا نبوتهم سلديت مولسنا عمون سرح الدلوزي كفتر كم زلوا تسفى غيرنا لنا عداقة مأخلات مقلة مريز وسدا قدني شو عتش ومنت عمتات بزحتين أتم جميرهم أسرنا يمجتن كيف حزكم زلهم أو غير أجزاء مريكم من محدار كتوان مقلة زد الدقاف ناقبرو موسيقى تقبريو منهم زي جمرة سئلو مريت حزو زول دما منقستي مريتو كمل سي مالتي نتسرح دماكو وهاوي مالتي ابو انبر محبر مقبتن كف زمنا ومأخل عداقة اي تهاي لحلفون بقدوم ثلاثة محبرات بكلاستر توديوم اذا مأخل كم زهانت اوه قاليصوم ثلاثة محبرات محبر بوني شكوري محبر شوي براري محبر اخلي ترامري مالت زين بكلاستر على حدا غيرنا شعات عبارات ثلاثة عبارات كاب ثلاثين محبر امريتنا دنبن حقنا وصينا ينا جميرنا يو اي تهاي لحلفون بوغن منغستي كتكبر زغبؤو انت قلصو دمام عبيت مكينا كفل كتمانا يكون زوانا تحبابيرهم لاوزا بوتا زيا كاتوا خغورلنا ناب كتما تمليسن انت اتي ازو سرحنا يزلنا كم زي سرحنا يخوني ناوزي زمص سبيله كتما زلو چنقرط ناي تاكسي ناي اغرنيا ناي عبيت مكينا ويتنقيت علو زطفو منغد يزلو فتما ازي نغر زي كستخاخل خللو كالوت محبراتون كومنا سرحون ان بوتو منتخيدم اتختمانا صبوق زغنا ختما خوني خيليو بز منقد زيجن منقست حاضران ولو ازيا تخرط غيرو سرحنا يا تحنت عباي نغر زراربنا يوم نقادو أبز هاونا رئيتو دما اتتهاني زلوم أخل عداقة نت نقاداي إلوين حبرة السب زل على رب حكم زلوه حبيروم يوم زبوت هذه أوزي بمخفاتو تعمي عبية حقوسي تسمعني دسيلني من تاي كافتم كان صراح سلق بسنك جازا خراي حنت أنا إياه أوزجن أو نايب علي بوتا نخسرح دكين خعبي بزيد استنيعيه نت حبرة السب بزول تقوم اللون من تاي تنقاداي محبرة السب جازا خراي بتعمي هاي يزخف تحت تخوينه أوزجن أو نايب على تخوينه بستمت أنا واجا
ንሕብረተሰቡ ኣገልግሎት ክህብ እዩ ካብ ባዕለ ጀሚሩስ ብዝተመጣጠነ ዋጋ ኣብ ገዛ እየ ዘለኹ ዘጨናንቕ ናይ ገዛ ክራይ የብለይ ስለዚ ብዝተመጣጠነ ዋጋ ኣብ ዝኽረክብ እዩ ዝብል ግምት ኣለና ንሕና ዝነበረና ፀገም ኣብ ሰዓቱ መኪና መፅያ ክነራግፈ ይንኽእል ክልክል ነይሩ ብትራፊክ ሕብረተሰብና እውን ዝጥቀሞም ንሕና 60-70 ሽሕ ንኸፍሎ ነበርና ናይ ገዛ ክራይ هذا عنا جزانا أتتلنا أتي لابهرة السبنا تصنع نجورو نرنا توسع واجانا زيون نقال لنا مالتي جزالي ولون نسون عاوزي بلغنسة كابسة 7 شهر عاوزي بزغنسة تدالينا نينا بزح جزالو الكراي التزاجة زيون وزي متيو تقللا عاوزي قطع عراقاون بملون مقالزي لتكما حدا تقوين تراحيو أو تتخفافي لجن تزول لا تخفاف ليزو سلزي حدا مخانو تقليلو لزي تقمن يوخف للليل أب جلجالوت إلكتريك زلوا تأجمات بمنكاي زحش جلجالوت نمهاب مس مدارك تأكلات تواديد كم سرح كم زدلي تحبيرو أب عنوت مسرة المعات حزرة التواتاتن مقراص حيلن عبيت تأجمات جلجالوت إلكتريك كم زخنا استجلت أخوينو إذن خنكي حبير كم سرح كم زدلون تجلي الله إذا استجلت جلجالوت إلكتريك إثيوبيا رجن مقالة مس مدارك تأكلاتن كل فعماويلن أب وهبا جلجالوت تملكيتو أب زكايدو مخكريو نجستخن فات خطاتي لا طلع قرب جلجالوت إلكتريك ناب كل خبات صح تكالو مسرح قمزلو زجلتو مكتل سرح بتسامي جلجالوت إلكتريك تجراي أيتمس فين قبل متن عنوت مسرة المعات حزرات التاوتات مقرات حيل إلكتريكن كأنت تجمعات مخانم أبت مدرخ مخكر تزاربهم. مسرة المعات نوت أب كنتات زعنو كمزلو خوينو هزيون بزتفل على جهلاتات أب مسرة المعات نوت سركي يقات منالو كاو توسحي ناي قبعت هزرت علونا بزي مكنيات لي تسرحه بزو سراحة لنا كفيدرال بتفل على دقاف يقبرلنا جن زلنا ناتنا طلبن قرب زلو قبعت نشتي ناي ممتطان تصقم علوه سو ناي قبعت هزرت تاكالي تصقم يا سالسايتي تصقمنا ناي إلكتريك مقرات تصقم علنا سالستيو مابيتي تصقمات المفتاح مس زتفل علينا يزتتا أكلات زت غيرنا هذا السرح مسرح نركب نا إلكتريك مقرات لمفتاح أب تجراي بفلاي ناي وردا كتماتات عنده كل خانة مسمر قدم بقوم تسرحه النبرة لاب كونكريت بمكيار زتفل عليه سرح مسرح نركب مالتيو أبت مدرخ حتصير صحفا ودهساس قريبو ميت زتقايدو خوينو أب مسرة المعات إلكتريك زر زلو كحلة عنوة كترف من زملكوتهم أكالات انتاي سرح خمزولون مس أوها هبا جلجالوت إلكتريك زلوون كرأ خمز قبا قاب تساتفت مدرخ حطوتاتن ريتوتاتن قريبو يوم مقررات حالفو أم حيلي فولتج دروب زلو مفتحيو أو تزسرح له إكزيت إكزام ما حصر تخلي فتنات أونلاين زوها بلو جزينا بس إحنا زرنانا أبزي ناي إلكتريك أقلوز ندحر زيلا تغلب مقرات أبزي خجاتهم كلهم فتنا خطرنا واحد خدم مخنياتو أونلاين سلطغنا تنقل عب تعب يمزر بشو أو الشغودا للا تفتشين إن قبل لنا سون بزح لبلا جزية أبسقم نيرنا سون مسترحون أو يفتح كن ركبيلنا إن حاسيون علينا ملك القالت كن ركبه خالنا عبيت ماشينات أبدن بانكي دم مالت يا وهي وتنا يود سبكت تاصل زغنا أو دم بانك اللو نبرد حدا عنينا تعمي تتكأ زي مالت زي تكأ مالت 10% إنا أسرح زين 90% because of electricity downtime نخوي سواتنا كل ريسورسنا ready غيرنا مالت كم زي غيرنا كم غيرنا industry rank نجبر نخيل at least تمقررات كجات من ديو تسبانجن بتعم سفح سلزغنا تزلوا حيل سبن كيدو خستا أخلو زخلو مينسن جن بتعم limited نخوانا حدا تناي تجراي ناي مبرح تسقم فتح عند حركوينو كدمو كينات تجمرا من الوقت بقطتان عخوم أي ملكات الني إي بيز ملكات تن تجميرا زنبرا ناي ساب ستيشن هنسة كتانا خران لوان دايركتور جلجالوت إلكتريك تجراي رجل مقالة عيتقدي بينا عبد تجراي زلو زرقحة مبرهتي نجلجالوت مبرهتي تباهيلو ستزرقحة بمخانو بحد بوتات أجم انت فتر عب كل خوابي حيل مقررات كم زفتر عبريهم إندستري كان كساسي تباهيلو عبد تجراي استسرحنا إلكتريك مسمار أين برا
او نهلو نقصلنا هنا نتنا بزوج تعدي زراعه زلوا اندستريات فابريكاتات ያው ናይ መስኖ ስራሕቲ ንምንቅስቃስ ጻዕርነት ንገብር ዘለና ማለት እዩ ተወሳኺ ሳብስቴሽን የለነው እዚ ኣብላጭ ዘላ ጸገም ተጋጢምዋ ያው ይቋረጽ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ንምምሕያሽ ብዝኻልናዮ ተባሂሉ ዝተጀመረ ምንቅስቃስ እንዮ ናይ 1,000 ኪሎ ሜትር ፕሮጀክት ሪሃቢሊቴሽን ስራሕቲ ዝተጀመረ ነገር እንዮ ካውቶም ዝበስበሱ እንጨትታት በበካባቢው ትሪኦም ዘለኹም መቐለ ያው ናይ 50-60 ዓመታት አገልግሎት ዝህቡ ዝነበሩ እዮም ኣብቲ ነባር ከተማ አካባቢ ዝነበሩ ስለዚህ ንሱ ብኮንክሪት ፖል ሙሉ በሙሉ መቐለ ንምቕያር ጻዕር ንገብረለና ናብቲ ኮንክሪት ተዛዊርናት ምቁርራጽ ቅንስ ተገደደ በስዊስ ዝወደቕ ፖል ከየሉ ንምግባር ኢና ጻዕር ዝበለ ፕሮግራማት ተውፂና ያው ምቁርራጽ ዘሎ ዝቀረባ ግዜ ማለት እዩ ኣብ ትግራይ ኣጋጢሙ ዘሎ ማሕበረ ቁጣዊ ጸገማት ንምፍታሕ ኩሉ ክረባረብ ከም ዝግባእ ፕሬዝዳንት ላዕለዋይ ቤት ምክሪ ጉዳያት እስልምና ትግራይ ሼኽ ዓደም ዓብደልቃድር ገሊጾም ሼኽ ዓደም ዓብደልቃድር ነዚ ገለጹ መበል 1446 ዓመት ሂጅራ ዒድ አልሃድሃ ዓረፋ ምኽንያት ብምግባር ንብርክት ዝበሉ ወገናት ሓገዝ ኣብ ዘበርከትሉ እዋን እዩ ሄኖክ ካሕሳይ ኣብ ትግራይ ብርክት ዝበሉ ማሕበረ ቁጠባዊ ጸገማት ከም ዘለውን ኣጸገም ንምፍታሕ ኩሉ ክረባረብ ከም ዝግባእ እቲ ዘሎ ዙርያ መለስ ጸገማት ንምውጋድ ብቐጻልነት ምትሕጋዝ ከም ዘድሊ ፕሬዝዳንት ላዕለዋይ ቤት ምክሪ ጉዳያት እስልምና ትግራይ ሼኽ ዓደም ዓብደልቃድር ብምኽንያት በዓል ዓረፋ ሓገዝ ኣብ ዝተገብረሉ እዋን ተረኺቦም ካብ ዘስምዕዎ ዘረባ እዩ ንሕና ተጸግምና ኢና ተጋሩ ብብዙሕ ነገር ኸዝለ ዕጽዋ ኢና ንሄና ምዕራብ ኣይተኻፈተ ደቡብ ኣይተኻፈተ ኣብ ጸገም ኢና ንሄና ማለት እዩ ስለዚ كل سب همزوم دكنا دنقاساقس ليو تنقاساقسو تግራይ ክሕግዝ ኣለዎ ትግራይ ክልምዕ ኣለዎ ትግራይ ክዕብ ኣለዎ ንሕና በሃይማኖት ይተፋላለና ለሓለፍናዮ ሽግር በሓደ ወጽናዩ ኢና በመተሕባር ኤክላስ ምግባረ ሰናይን ኡማይመን ምግባረ ሰናይን ሓገዝን ዝተጸገመ ወገና ዝተገበረን ትኸውን ተወካለ ኤክላስ ሳሌሕ መሐመድ ታሂር እቲ ሓገዝ ንቕጻል ተጠንኺሩ ከም ዝቕጽል እውን ተዛሪቡ ናሎማ ዓመት ድማ ናኡድሕያ ዕቢ ዝበለ ፕሮጀክት ኣብዛ ዓመት እዚ ካብቶም ለሓዝናዮም ትልምታት እቲ ዝዓበየ ዝተባሃለ ናይ 500 ኸፍቲ ናይ ምሕራድ ፕሮግራም እዩ እዚ ፕሮግራም እዚ ምስ ዲያኔት ዝበሃል ድርጅት በሓባር ብምዃን ንልተጸገሙ ወገናትና ስጋ በሊዖም ዘይፈልጡ ድኻታት ዝኾኑ መሳኪን ዝኾኑ ንዕኦም ብልተወሰነ መልክዑ ዓቕምና ብዝፈቐዶ መንገዲ ሓገዝ ንምግባር ኢና መጺና እና እዚ ፕሮግራም እዚ እንደገና ጠቅላላ ኣብ ትግራይ ሙሉ ኣብ 33 ከተማታት እዩ ሕርዲ ምክፍፋል ክግበር 6 መስመራት ኢና ክንጥቀም ቱናይ መጀመሪያ መቐለ እዩ ካው ቀጺሉ ዘሎ መቐለ ዙርያ ዝብል እዩ ሳልሳይ ላብ ተንቤን ገጽ ኣለና ካውና ወቅሮ አጉላዕ ወቅሮ ዓዲግራት መስመር ኣለና ከምኡ ድማ ለሓይቅ መስሓል መስመር እውን ኣለና ማለት እዩ ስለዚ አጠቃላይ ኣብዙ ፕሮግራም እዚ ተጠቀምቲ ክኾኑ ኢልና ንሓስቦም በአባወራ ደረጃ 7000 ለአክል አባወራ ሓገዝ ክንገብርና ማለት እዩ ተጠቀምቲ ክኾኑ እዮም ማለት እዩ ስለዚ ዙ ዓሚ ኡድሕያ 150 ኸፍቲ ሓሪድና ለ2000 ሰብ ከፋፊልና ኢና ሎማ ዓመት ግን ዓቕምና ወሲኹ አድማስና ስፊሕና ንልዕሊ 7000 ወገናትና ክንበጽሕ ኸይልና ኢና ማለት እዩ ንዓመት እንደገና ኢንሻአላህ ረቢ ዕምር እንድሕሪውና ኮይኑ ዕድመ እንድሕሪውና ኮይኑ ካብዚ ብዝበለጸ ሙሉ ካብ ጫፍ ሑመራ ዓድና እውን ነፃ ወጽያ ካብ ሑመራ እስካብ አላማጣ ንዘሎ ሙስሊም ማሕበረሰብ ብሙሉኡ ንወጽሕሉ ፕሮግራም ሒዝናኒና ማለት እዩ ሓገዝ ተገበረሎም ወገናት እውን ነቲ ሰናይ ተግባር ብምስጋን ንቐጻሊ ተጠንኺሩ ክቐጽል እውን ጸዊዖም ኩሉ ግዜ ደቀይ ከይዓርቁ ደቀይ دفتر سينهم كي بلو لحجزني كل جزء عيد عرفاي ون سجاي لهاو سلام جزءهم قارب بيجنوه حجز ما كل جزء إحنا حمانا الول اللي يحجزنا أيام ربي وسق لهم إننا نقول إحنا نات عيد على حب على المقبر نأهليا زتقبر زل حاجزيو ز حاجزي خاني بتعمل بين التجمع جنات البرزلة تتأخير قصلنا ኣብ መወዳታ ኣብ ትግራይ ዘላቕ ሰላም ንምፍጣር ንህንጸት ትካላት ትኹረት ተገይሩ ክስራሕ ጻውዒት ቀሪቡ ትርጉም ዘለዎ ምሕዝነት ንዘላቕ ሰላም ብዝብል ቴማ ኣብ ከተማ መቐለ ሲምፖዚየም ሰላም ተሳሊጡ
ኣብቲ በአዳላውነት CST ኢትዮጵያ ዝተዳለወ ሲምፖዚየም ዝተረኸቡ ኣባል ሪፐብሊክ ዲሞክራሲ ቆሞስ ኣባ ጥዑም በርሀ ትግራይ ትሕልፎ ካብ ዘላ ቁስሊ ንኽትሓዊ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ስድራ ሰላም ክፍጠር ምስራሕ ኣገዳሲ ምዃኑ ሓቢሮም ዘላቒ ሰላም ንምፍጣር ኣብ ፍትሕን ተሓታትነትን ምስራሕ ወሳኒ ምዃኑ ዝገለጹ ኣባ ጥዑም በርሀ ትካላት ምህናጽ ግን እቲ ቁልፊ ጉዳይ ምዃኑ ኣመላኺቶም ከም ትግራይ ትካላት እንተሃኒጽና መራሕቲ ዋላ እንተወደቑ ትግራይ ትወድቕን ብምባል ህንጸትን ሰላም ትካላትን ዘይነጻጸሉ ምዃኖም ኣብሪሆም ዲሞክራሲያዊ ትካላት ምህናጽ ዕድል ስራሕ ምፍጣር ቁጠባዊ ሕውየት ምርግጋጽን ተሳትፎ ደቂ ኣንስትዮ ምዕባይን ንምርግጋጽ ዘላቒ ሰላም ኣገዳሲ ምዃኖም ኣብቲ ሲምፖዚየም ሓሳቦም ዝሃቡ ተሳተፍትን ምሁራንን ገሊጾም እቶም ዘላቒ ሰላም ንምፍጣር መሰረታዊ ምዃኖም ዝተጠቐሱ ተግባራት ብሓደ ኣካል ዝፍጸሙ ብዘይ ምዃኖም ምሕዝነትን ዝተዋደደ ስራሕትን መዳርግቲ ኣካላት ኣገዳሲ ምዃኑ ኣቦ ወንበር ጥምረት ህንጸት ሰላም ትግራይ ዶክተር ግርማይ ብርሃ ተዛሪቦም እቲ ጥምረት ዘላቒ ሰላም ንምፍጣር ሓገዝቲ ዝኾኑ 15 ኣባላትን 31 መሓዙትን ከም ዘለውዎ ብምጥቃስ ተቓላዕቲ ዝኾኑ ማሕበረሰባት ስልጠና ሕውየት ስነ ልቦና ክረኽቡ ቁጠባዊ ምትእስሳር ክፍጠረሎም ይስራሕ ኣሎ ኢሎም ዳይሬክተር CST ኢትዮጵያ ወይዘሮ ተኣምራት በላይ ከም ዝበልኦ ብሓገዝ ገንዘብ ሕብረት ኣውሮፓን ተግባራውነት CST ኢትዮጵያ ነቢሉ ዝተጀመረ ፕሮጀክት ምርግጋጽ ርጉዕነት ማሕበረ ቁጠባ ልምዓት ንተቓላዕቲ ጎንፅታት ንምእላይን ቁጠባዊ ተረባሕነት ተቓላዕቲ ሕብረተሰብ ንምዕባይን እናተሰርሐ ይርከብ ኣብቶም ዝሓለፉ 6 ዋርሕ ልዕሊ 3000 ኣፍረይቲ ደርሆ ስልጠና ክረኽቡ ዕድላት ዕዳጋ ክሰፍሐሎም ዘኽእል ስራሕ ድማ ተሰሪሑ ኢለን እቲ ፕሮጀክት ምስ ኤርትራ ኣብ ዘዋስና 12 ወረዳታት ንዝርከቡ ተቓላዕትን ኣብ ትሑት መነባብሮ ዝርከቡ ክፋላት ሕብረተሰብ ተረባሕቲ ምግባር ዓሊሙ ኣብ 2013 ዓመተ ምህረት ዝተጀመረ ምዃኑ ድማ ይፍለጥ كرات تملكتنا نسعى استدالو زيناتات نزوم كساو حز تخطات لكم ومسلو سلامكتالكم مسكينا بروح مشات